لله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الشكر، اللهم لك الحمد والشكر والمنة. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم تجاوز عنا، اللهم ارحم امواتنا، اللهم اسكنهم الجنة، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم اصلح لنا الذرية، اللهم اصلح ذرياتنا واصلح حالنا، اللهم ما كان مريض فاشفه وما كان مهموم فاجبر همه يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم هدي سر ابنائنا يا الله وخذ بايديهم الى ما فيه صلاحهم في الدنيا وفي الاخره. اللهم وفقنا الى ما تحب وترضى. وصلى الله وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.